وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك